دلوقتي يا جماعه انا تعبانه والدكتور قال لي ما تتحركيش من السرير. حلو حلو. واحنا جايين من السكه جوزي قال لي ما تتحركيش كده ولا كده، لو تعبتي هنروح بيكي فين في نص الليل، ارتاحي ونامي وما تبذليش اي مجهود خالص. قلت له تمام تمام. المهم جيت قعدت. تاني يوم بقى هو جاي من الشغل لقيته بيرن عليا، طب خلنا واكل ايه؟ فقلت له انا ما طبختش حاجه عشان انا تعبانه. يا ماما يرحم والديكي ما تعصبنيش عليكي، تعبانه ايه يا بنت الناس؟ هتهزري يا ندى؟ طب ماني تعبان وبروح الشغل، دي مسؤوليه. قلت له هو انت نسيت الدكتور امبارح قال ايه؟ قال اني اسف، حقك على راسي يا روحي، حقك على راسي. لا لا ارتاحي ارتاحي، خلي بالك من صحتك، لو تعبتي وانا في نص الليل ومعايا شغل في مكادي ولا في سهل حشيش مين هيجري بيكي؟ خلي بالك من نفسك ما تتحركي. وعدينا موضوع الاكل. تاني حاجه جه من الشغل كل اي حاجه. المهم لقيته بيقول لي ايه فين الجلابيه؟ قلت له الجلابيه في الدولاب. راح الدولاب، ما كويتيهاش ليه يا بوي يا مراري يا الهوله ويا النادره؟ ده انا قلت هوله يا ولاد. فقلت له اتخضيت كده، قلت له في ايه يا ابني؟ رد عليا قال لي ما كويتيش الجلابيه ليه؟ قلت لك نازله على القهوه مع الناس، هنزل والجلابيه متكسره يقول عليا ايه؟ قلت له مش الدكتور قال لي امبارح متحرك؟ اني اسف، حقك على راسي، حقك على راسي يا ابوي، ارتاحي. لا لا اسمعي كلام الدكتور وارتاحي. المشكله التالتة بقى، يعني كل اللي حصل ده حصل في اول يومين في تعبي. المشكله التالتة بقى لقيته جاي ماسك الكوتش بتاعه. يرضيكي انا واحد تور ليدر ومش عارفه اسمها ايه كده، هو مترجم عامه، امشي وسط السياح والناس وانا المترجم واخش فنادق واقابل ناس بالكوتش بتاعي ده؟ ما غسلاش الكوتش ليه؟ ما غسلاهوش ليه يا ندى؟ قلت له مش الدكتور قال امبارح ما تتحركي؟ اني اسف، اني اسف والله بنسى يا ابوي يقطعني، حقك على راسي يا عمري، اني اسف. طيب يا ندى يعني الكوتشي هتحطيه في الغسالة وهتحطي عليه كلور وصابون وتشغل الغسالة ما فيهاش مجهود. معلش يا روحي بغسلي لي الكوتشي عشان خاطر انا بمشي وسط ناس ما ينفعش يشوفوني كده. فبس يا جماعه ده انا بس رحلتي في يومين تعب مع جوزي، حبيت ان انا اعرفكم عليهم بس.